السلام عليكم احلى ناس في الدنيا. النهارده انا عزيزي جايب لك حلقه وهي بالطبع بقى ايه ولا اي حلقه، يعني حلقه النهارده انا عزيزي حلقه مطرشمه من الاخر يعني. بس قبل ما ابدا الفيديو على خيرة الله عايزك كده تدينا لايك، شارك فايح سايح نايح، ولو انت مش مشترك في القناه انزل اشترك وتعمل الجرس على الكل. عايزين بس نوصل الفيديو ده 4000 لايك دعما لاخوك السدس. يعني لو انت يعني ايه بتحبنا كده انزل ادينا لايك، شارك فايح سايح نايح. ها يلا بينا نبدا الفيديو على خيرة الله وزيع. ولا عودة من بعد الغياب. ازيكم يا اخواتي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بألف خير. جايب لكم النهارده افضل برنامج طلع تشوفوا في المجالات كلها حرفيا. برنامج صناعة العبد لله من الصفر. فاهم؟ اي واحد نرم هياخد البرنامج يعدل عليه والله لا ينفع زي النرم دوت كده. تمام؟ اخد البرنامج بتاعي وعدل عليه وبيقول لي انا بقول له انت اللي عامل البرنامج. تمام؟ فبيقول لي ايوه وبتاع. تمام؟ بيقول لي كل حاجه باسمي ورابط اليوتيوب باسمي. طب انت ازاي يعني؟ ازاي هبقى انا مثلا؟ ازاي انت تبقى عامل البرنامج وتحط الرابط بتاعتي؟ تمام؟ فجيت انا بقى لما هو قال لي ان هو اللي عامل البرنامج، رحت انا طبعا ايه داخل على الفيديو دوت وموريه ان البرنامج بتاعي انا. المهم يعني ان هو عايز نرمي بنسخه ملوش اي 30 لازمه. تمام؟ دخل رساله للبرنامج. تمام؟ وراح جاي معدل عليه. نقول بسم الله. حتى ما عرفتش يشيل الصوره من البرنامج. تمام؟ فده واحدة من ورا وسخة ملهاش أي دعوة بيه. تمام؟ فأي حد هيفكر إن هو ياخد برنامج من عندي أو ياخد أي حاجة ويعدل عليها والشغل ده، أنا كده حاجتي كلها ببقى حاطط فيها نقطة بسيطة أنت مش هتشوفها بعينك. لو قعدت تنطط حوالين نفسك مش هتعرف تعدلها. تمام؟ فيا ريت عشان ما نضيعش حد ونقل من حد. تمام؟ بلاش شغل الحك والليه وأنت تاخد البرنامج. طب ما تيجي تقول لي بالحب كده أصلا أنا عايز البرنامج بتاعك، أقول لك خده. مش هقول لك عدل عليه، انا هعمله لك انا. تمام؟ وهديه لك جاهز، مش هخليك تخش عليه 200 مانجر حد. تمام؟ على العموم الرقم عندكم اهو. والله لا ده بص، ده انا الرقم اهو يا جدعان فوق. تمام؟ اللي عايز يخش يشتم في امه، اللي عايز يخش يعمل في حاجه هو كده عامه كان طيب، مش عارف هو اتفق ولا لا. تمام؟ نسيبنا بقى منه، خش على محتوى الفيديو بتاعنا. تمام؟ جايب لك النهارده برنامج مجال هو في كل حاجه حرفيا، بس انا هقول لك على حاجه. انا في 3 مفاجآت. اول مفاجأة ان البرنامج دوت هيكون على جزئين. هنزل الجزء دوت النهارده. تمام؟ ان شاء الله الفيديو الجاي او اللي بعده على حسب التفاعل على الفيديو ده هنزل لكم الجزء الثاني منه. تمام؟ الجزء الثاني هينزل فوق الجزء ده هيتحدث في البرنامج. تمام؟ طيب البرنامج باسورد، انا عايزك بقى تركز معايا. الباسورد من 6 ارقام، مش هقولهم لحد في الخاص ولا ايه ولا حد يكتبهم في الكومنتات. اللي يكتبهم في الكومنتات هخليه يبين لكم، ما خلوش تكتب كومنت تاني في القناه. تمام؟ اللهم صل على النبي. هتبقى كده تصلي على النبي، لازم تخبط اللايك والاشتراك بتوعك والجمال. تمام؟ عشان نكمل في محتوانا. عايز اقول لكم بقى لمحه بسيطه اللي خلتني اقول ان انا هعتذر ومش هكمل تاني، واللي خلاني رجعت اصلا. حتى بص انا لسه سايب النيم زي ما هو. واللي خلاني رجعت اصلا ان في ناس كتير قوي دخلت كلمتني على موضوع ان انا ارجع تاني. تمام؟ خش كده على مشاهده القناه اوريكم حاجه بس عشان تعرفوا ان انا ما بقدرش القناه دي كده مش مفعله ارباح ولا اي حاجه. بص كده المشاهدات 54,000 يا اسطى، واللايكات 2000 ونص. انت واخد بالك من الفرق؟ انت حرفيا عندك فوق 96% عن القناه مش بيعملوا لايكات، بيتفرجوا بس. فيا ريت يا جدعان لايك واشتراك وكومنت عشان ان شاء الله باذن الله الفيديو ده لو ضرب وجاب كميه لايكات محترمه وكومنتات محترمه والريتش بتاع الفيديو ده كان ضرب نار، انا هنزل لكم سلسله كامله ازاي تبدا تعمل تطبيق مجال زي اللي هتشوفه قدامك ده من الصفر. بس عشان انزل لكم سلسله زي دي لازم اشوف تقدير منكم. ويلا بينا بقى نخش على الفيديو، ليتس جو. طبعا بالنسبه بقى للموضوع ان احنا نفك ضغط بالسي ارشيف والكلام ده، فانتوا اكيد يعني ختمتوه على القصه دي. انا كل فيديو بشرحها. تمام؟ فلو انت لسه اول مره تشوفني او لسه ما بتعرفش ازاي تفك الضغط والكلام ده كله، كل اللي هيجي تخش على اي فيديو من الفيديوهات القديمه. تمام؟ الفيديو ده اللي قبل ده ايا يكن. تمام؟ هتلاقيني في بدايه كل فيديو بشرح ازاي تفك الضغط من عن طريق البرنامجين دول. تمام؟ كفايه بقى عشان مش هطول في الفيديو اكتر من كده، ويلا بينا نخش عشان على طول. بص يا حبيب قلبي، ده البرنامج عبد الله بالكامل ان شاء الله هيكون في جزء تاني اقوى من ده. تمام؟ هينزل
ناس كتير في الليلة زي حتة مش عيلة عوضنا من ترويلة منكم كتير في الشيلة كتير عليكم غلبان عايزينكم نصنع الملك عايزين نكسر في الساعة فكرة بس في الوقت مفيش حد الحب جالب فكر روحك كاللسان فرغ معاهم دي بالقلب وبطل بالمثال بيس مود اوتوماتيك بيس مود انت هالي اوسع لك المدارس صرتش كله عارف ده كله عايز يزيد عايز بيك بابلو كل توب اون بيك عايز تاكل ايه هنسيب طبعا النهارده نبي بيتش روك ستار البيك سكيلي روك ستار البيك سكيلي ده فلو بلايين ده وما راجع على ابن الموازين يا سكيلي انا كول انا بيس ومعايا كيس دول مساطيل يا انا مسرور على البيت انا كلب انا شيك ومعاها في سكينة كسر نوت تماثيل ومفيش معدي زينا بيتزيل عندك كده اي 3 اكواد تمام. عندك كده لو رحت اختار الانتهاك واللي باح برضه 3 اكواد طبعا دول 3 اكواد. طيب انا مثلا هيعمل كله يا هبان كله هيتنك مفيش حساب انا تلبان روحوا قولوا للشباب تمام. ده مثلا الشات بتاعي تمام. زي ما انت شايف اللي هي كلمة جارك تطبيقك وعايز الباسورد دي كلمة هتتكتب تلقائي أول ما تدخل الشات عندي لو أنت إيه الباسورد ضايع منك تمام. طيب أنا دلوقتي دوست على البتاع هتنسخ معاك إيه الكلمة دي الكود ده والبند ده عامة تمام. ده كود تمام. طيب طبعا ده البار بتاعنا مش حبيبي قبل كده هسيب لك لينك البار دوت تحت تمام. إن شاء الله أنا الأعضاء اللي مش بتتفاعل بطلعها فأنت كده ابعت الريكوست متشغلش بالك سواء كان البار في مكان أو مفيهوش مكان تمام. ابعت الريكوست متشغلش بالك تمام. كده ايه بس في البار. طيب دلوقتي مثلا انا دلوقتي خدت الكود الاباحي ده. طب انا هستخدمه ازاي؟ الطريقه بكل بساطه يا حبيب قلبي ان انت تروح تعمل جيميل جديد عشان الدعم يرد عليك تمام. عندك ايميلات الشركه تمام. هتخش هتعمل رساله وهتحط ديت في ايميلات الشركه فوق اهي تمام. وهتيجي في الموضوع وهتكتب الموضوع ده وهتيجي في الرساله تكتب الرساله دي وهتكتب تحت الرقم بتاعك ايه بعد رمز الدوله تمام. طيب وهكذا بقى جميع الاكواد. طيب عندك هنا قسم ايه الحظر تمام. عندك هنا تغيير بعكس تغيير بفينش تمام بيجي باكواد جيميل ودي وسايب لك 3 اكواد اباحي برضه تمام. بالنسبه للتطهير بعكس فانت بتاخد البند طبعا تمام وتخش بقى وبتحطه هنا فاهم على نسخه عكس وكده وتعكس بيه وتشد بلاغات. بس قبل ما تعكس طبعا ايه بتكون انت مغير الرقم ايه لو في رقم في البند اكيد بيبقى في رقم في البند تمام. انت بتقوم مغير الرقم دوت تدور على الرقم فين وبتغيره تمام. خش بقى على الجيميل هي نفس القصه برضه تمام. خش يا باشا على الثغرات عندك دي اول ثغره تمام ودي تاني ثغره ودي تالت ثغره اللي هي جيميل الشركه وحمايه الرقم تمام. طبعا كده الفيديو ده توعيه امنيه لا اكتر ولا اقل تمام. خش يا باشا على مجال البايثون كده الناس بتكتب بايثون بقى عشان انا ظلمتها معايا في التطبيق اللي فات. عندك هنا البرنامج ذات نفسه ودي المكاتب بتاعته كامله وده شرح تثبيت المكاتب وده ملف المكاتب 2026 ملف مليان المكاتب كلها حرفيا تمام. الناس اللي هي ايه بتحب الشغل بتاع البايثون والكلام ده تمام. عندك طبعا الادوات انا مش هقدر اقولها تمام. حسابات سافيوم وزارات تيلي ورشه تيك توك وتخمين اكواد ببجي تمام اللي هي اكواد الهدايا. وعندك هنا ضرب انستا اكيد عامه الكلام ده كله الناس اللي هي شغاله في عامل بايثون عارفه تستخدمه ازاي ماشي. مثلا انا دوست على اداه نقل الاعضاء دي تمام هيفتح لي مش نقل اعضاء بني ادمين يعني نقل الناس في المجموعه عامه. هيفتح لي التليجرام تمام. اخش كده هيدخلك يا باشا على القناه بتاعت التليجرام اللي هي تعليم المجال مع هتلر اليوتيوب. القناه دي انا هنزل فيها كورسات وكلام زي كده تمام. وهنزل فيها برضو الحاجات اللي انا بحطها في البرامج بتاعتي تمام. كده تمام. زي ما انت شايف فتح معايا القناه اهي تمام. دي كل الحاجات اللي موجوده في البرنامج بس انت لازم تشوف حاجه من البرنامج عشان تبقى عارف انت هتاخد ايه تمام. يعني انت كده تفتح على اللينك مباشر ويدخلك على الحاجه اللي انت عايزها تمام سواء بقى اي حاجه من دي. بالمناسبه صح في مفاجاه تانيه كنت عايز اقول لكم عليها ان طبعا جديد غير التيم بتاعنا القديم خلاص كده ربنا يعوض عليه والتيم الجديد هيكون بالنيم بتاعه اكسلنت تمام. التيم الجديد نيمو اكسلنت تمام. اي حد بقى بيعرف يختار ارقام بيعرف يطلع ارقام فيك عامه اي حاجه طالما بتعرف تعمل حاجه في المجال وشايف نفسك تستحق تخش التيم كده هشوف لك لينك شركه تحت تخش كلمني قول لي انا عايز اخش التيم بتاعك هرد عليك برساله اقول لك قول لي امكانياتك انت بتعرف تعمل ايه تمام. وبعديها بنعمل معاك تيست بسيط كده لو نجحت فيه بندخلك معانا التيم تبقى واحد مننا
تمام. عندك يا باشا، عندك هنا بقى ده قسم التليجرام. تمام. بص بقى ركز معايا، ادي 1 وادي 2 وادي 3 وادي 4. تمام. وعندك تفعيل ميزه اللي هو التفعيل المميز عامه. تمام. والكود دوت، وعندك الشرح دوت، وعندك الشرح دوت، وعندك الكود ده والكود ده، وده كود فك حظ، وده حمايه حسابك وشرح ايه، وعندك ايه الدعم الفني بتاع التليجرام. تمام. طبعا الفيديو ده توعيه عاميه يا جدعان، انا غير مسؤول عن اي حاجه، والقناه غير مسؤول عن اي استخدام خاطئ للبرنامج، ده مجرد توعيه عاميه. خش على مجال الانستا يا باشا. تمام. عندك يا باشا تطبيق رش، استخراج وسحب متاح، شرح متاح، وعندك إيه بس انستا تمام. وعندك برضه نفس الكلام، ونشأ اكيد انستا وسحب اكيد قديمه. تمام. وفك حظر انستا. وعندك طبعا ده الاكسبلور، الناس اللي هي بتبقى تنزل كده على انستا حاجه اكسبلور. تمام. ده سايب لك فيه شويه اكسبلور هيرفعوا معاك ريتش الفيديو جامد قوي. وعندك ده طريقه التوثيق بتاع الانستا، ودي رابط فلاش انستا 150 رابط حرفيا. تمام. خش على اسم الفلاش دوت. عندك هنا ادي اول برنامج، وادي تاني برنامج، وادي نسخه نينجا رام. تمام. اللي انا شغال بيها. تمام. وادي تالت موقع، ده موقع او كذا موقع عامه. تمام. بيخدموا كل شبكات. تمام. وده عندك ده برنامج تاني، ودي نسخه بتشتغل ارقام المحظوره معدل، ودي نسخه توصيل بتاع شباب حلوه يعني ما جربتهاش ودي جميع اكواد شوقي، الناس اللي بتسعى على اكواد شوقي. تمام. عندك يا باشا مجال الفيسبوك، خش كده يا باشا. عندك ادي اول حاجه في المجال طبعا، وعندك دي استعاده الحسابات، وعندك ده الشرح ده، ودي الحاجه بتاعتها. تمام. انا مش عايز اوضح بس يا جدعان عشان الفيديو. وعندك طبعا ده تطوير فيس. تمام. وعندك هنا حمايه من الاختراق، واستعاده الحساب المحذوف، وده شرح اخفاء اسمك وسيت فيس. تمام. وده جميع الثغرات، وعندك هنا ريبورت. تمام. طبعا ده مجرد بس بدايه في البرنامج، لسه في اقسام جديده هتضاف، حوالي 10 او 12 قسم لسه هيضافوا بقى من ناحيه بقى التيرمكس وكالينكس ولينكشات وفيروسات ورقم فيه والكلام ده كل ده لسه هضيفه لكم ان شاء الله في البرنامج اللي هينزل تاني، بس على حسب التقدير على البرنامج ده. تمام. عندك هنا يا باشا فين مجال البرامج المدفوعه. تمام. عندك هنا كابكات مهكر، وعندك هنا النسخ الاحتياطي، وعندك هنا سناب شات مهكر، وعندك هنا تيك توك بلس، وعندك هنا فيسبوك مهكر، وعندك واتساب ماسنجر معدل، وعندك بيكس لاب مهكر، وعندك نسخ تطبيقات مهكر. طبعا كل ما تخش على حاجه يا اما هتدخلك على لينك مباشر تنزلها، يا اما هتدخلك على قناه التليجرام. تمام. طبعا الباسورد ظهر قدامكم في الفيديو. تمام. وكنت عايز اقول لكم طبعا لو انا كنت قلت لكم او ما قلتلكوش في بدايه الفيديو او في نهايه الفيديو عامه، كده لو الفيديو ده جاب دعم وتفاعل، انا هعرفك ازاي تعمل برنامج كامل بالشكل ده بالعظمه دي. طبعا البرنامج فيه اغنيه وكل حاجه، بس انا كده بس. تمام. هعرفك ازاي تعمل برنامج مجال كده بنفسك بكل حقوقك، بدل ما تروح تسرق برنامج زي الكلب اللي احنا وريتهولكم في اول فيديو ده. وبس كده يا اخواتي، يا رب ما اكونش طولت عليكم، وعايزين بقى دعم لاخوك هتلر يوتيوبر علشان نكمل في السلسله بتاعتنا. تمام. وعلشان نستمر في القناه بتاعتنا، لان دعمكم هو اللي بيخلي الواحد يستمر. وبس كده، عشان مساعدة لايك الفيديو اكتر من كده، وحبايب قلبي سلام.